السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم نودي. أهلا بكم في قناتي. النهاردة إن شاء الله هعمل معاكم 7 وجبات بتتبيلة واحدة هتوفر عليكي وقت ومجهود في رمضان، بحيث ان انتي هتطلعي من الفريزر وتسوي على طول. حتى البانيه جاهز والشاورما والكوردن بلو وحشوة الحواوشي هتكون سهلة وبسيطة خالص بتتبيلة واحدة. تعالوا مع بعض نشوف المقادير والطريقة. معايا هنا 3 كيلو من شرايح الدجاج او صدور الدجاج. قسمتهم، هم كانوا طبعا مفروضين، قسمتهم لشرايح بانيه على حسب الكمية اللي انت عايزاها، ممكن اكتر ممكن اقل. وعملت كمان 4 شرايح من الكوردون بلو. وقسمت كمان وجبتين للشاورما، ووجبة كمان لحشوة الحواوشي. شلت منها الدهون بتاعة الفراخ وعشان افرمها مع التتبيل. هحط كوبايتين من الزبادي، ربع فنجان خل، معلقة ملح، معلقة فلفل اسود، معلقة كركم، معلقة بابريكا، ومعلقة توم فريش، ومعلقة بصل بودر. هقلب بقى كل التتبيلة دي كلها على بعض كويس قوي. وبعدين هقسم التتبيلة دي على الوجبات بتاعتي كلها. تتبيلة جميلة جدا وسهلة وسريعة. هحط كده على كل طبق حوالي معلقتين من التتبيلة دي، واحط كمان على الكوردون بلو. وبعدين هحط معلقة واحدة بس على الحشوة بتاعة الحواوشي. وده شكل الكوردون بلو بعد ما تبلته. وهنا قلبت التتبيلة على برضو الشرايح الشاورما، هتبقى سهلة جدا. وطبعا الشاورما اول ما بطلعها بعملها بالبصل والفلفل، مش هحطها كده طبعا. هنا بقى تتبيلة الحواوشي. هحط ربع كيلو فلفل رومي، وربع كيلو بصل طبعا معصور، وكمان الدجاج هنا فرمته بالدهون بتاعته. هتبله بقى ببابريكا وملح وفلفل. وهحط كمان معلقتين من خلطة الحواوشي بتديله طعم حلو قوي. هقلب كل المكونات على بعض كويس قوي بالشكل ده. وبعدين اغلفها علشان افرزها، بحيث ان هي اول ما تطلع من الفريزر تفك، وبعدين هحطها في العيش على طول وابتدي اشتغل فيها. سهلة جدا. هنا بقى عندي البانيه، هجيب بقسماط اتبله بملح وفلفل، واضغط عليه كده كويس من كل الجهات علشان التتبيلة تمسك فيه. الخطوة دي مهمة جدا. وبعدين قسمتهم ل3 وجبات بالشكل ده. ممكن تعملي اكتر او اقل على حسب افراد الاسرة. ال- التتبيلة دي سهلة جدا للناس اللي بتشتغل او اللي ما عندهمش وقت في رمضان. هتطلعي من الفريزر وتسوي على طول بالشكل ده. هنا عملت خلطة الحواوشي و3 وجبات من البانيه، وعملت كمان الكوردون بلو والشاورما. كده 7 وجبات. اتمنى يا رب ان هو يكون عجبكم واستفدت منه. ان شاء الله تجربوها تعجبكم. مستنيه تعليقاتكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد. ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. مع السلامه.